Day 2. اهلا اهلا، صباح النور، كيفك؟ انا منيح، كيفك؟ شو الاخبار؟ الحمد لله. طمني عنك، شو بخير. الكورس والجلسات؟ يلا، كيف متابعين. استعدادات متابعين؟ بجنن. يلا الطاقة وال energy وهذا العالم مبسوط. مبسوط، عندي energy من جوا، هيك يعني حرك اكثر. حلو، حبيت، ممتاز. حياتك الجديد بالكورس اللي عم تعمله، خبرنا كرمال الشباب يعرفوا شو عم. صار عندي طاقة أكثر، صرت عم فكر بإيجابية أكثر، وعم حس قصص الإيجابية هيك كمان عم تفكر فيني بنفس الوقت. حبيت. تمام. هلا نحن بلشنا بالكورس، هلا الجلسة هي رح نحطك كمان بجهاز التنظيف، ورح نعمل شيء حلو، رح تكمل انت بال exercise اليومي اللي نحن عم نعمله انا وياك. يلا تفضل. يلا.